سلامتاي نعخوم تخاطاتلتي نايزا فيديو زيا ابزانيلو معانتي كلته اگدستي زبلكو نطبطاتي حيزه مصي زلخو نساتن كا اربايد فرادراغ فور اونغ ناي 125 شح كرونر بخمي يسرح نمن يزملكتو يملكتنان اي ملكتنان كمي غيرنا تشك نغبر نخيل انتاي تورغومو زبل ارستن كوم اون اذا حجي مصينا زلو اسكاتوكور ناي 2026 بتنساتهم سريحهم لنا زلو اسكاتوكور كنقصل دينا ولاون اي كنقصلن انت زي كوينا كمي غيرنا كنقيرو نخيل ستيب باي ستيب ابزا فيديو زي كنري سلازخنا مولو تحستو نايزا فيديو زي اندحر تردينا كل نجر كردانا سلازخيل ذا فيديو زي كلها نكاتاتلا صبو غيرو كبرحالنا صبو زخونه رديت كنعب مالتي سلازي نسخاتكم اگداسي زخونه حبريتا كترخبو اناقا اگداسي زخونه لايك كاباخاتكم كركب ازي مولو تسفاي زلني كومون سبسكرايب زي جبرنا سبات نر اندحرالينا سبسكرايب طوق ابيلنا انترانا خا تمراص نجر كوين يسمعني بفلاي نعاي سلازي نعخاتكم ولا حدا زغور لكم نجر اي كلوني سبسكرايب مغبارن لايك مغبارن توسخ نجر كا كومنت شير تغيرنا خا بزياده تمراص مالتي سلازي نفتح حزتو لكم ليتس جو ازي اربايد فرادراغ فور اونغ ناي 125 شح كرونر عمتاوي زبل ارستي وطي زلو انتاي مالوتيو كما يوز سرح مجمرا غيزه ازي اربايد فرادراغ فور اونغ زبل ارستي ني من اسيات نمتبع كوينو من اسيات كبلن كلخو كاب شحن 991 اتحيزوم كساب 2006 زتولد كوينوم امها ابسرع عالم نخوصو نختبابعو تباهيلو زتغبره نجر كوينو اذا خا كاب 3 عامت كساب 5 عامت زوصه تيلبود ايو اذا مالت نمن يزملكتو نسخا 91 كساب 2006 توليد كاتحنكا يملكتكا نخول سب دي خزملكتو ناي نخول سب ايكونن زملكتو كابز بملؤ ابز غيزه زتولده اب هاجر نروي زركب مخا ابسرع عالم زتوافره 100 شح سبات رايحهم زملكتهم نسخا خي حدا خاباتهم ديخا كمي غيركا تشك تغورو زبل ارستي حدا بحدا كنرينا بحفشا جن نسخا از خملكتك اندحرت خوينو مجمرا غيزه نسخا اتاويتاتكا كاب 200 كساب 350 غلن شح كباب اندحرت اتيخا نسخا مولو فرادراغ يغبركا ابزو منغو زلو كباب 125 شح كرونر نايزي اسكات مخفال اير ليكاني مغنياتو نسخا نايز عامت زي عدلنيا سب سلازخونكا زبل دارغا كمز غيرنا كنقولص اي حيش سلازي كبابي ناي 25 شح كرونر يقدفلكا مالوتي سلازي عامتاو ندحر دا 25 شح ندحر دا سيف تقبر ندحر هاليخا بوحد ني حدا ورحي سيف تقبر الله مالتي سلازي خا كم لوتوري زحسب زلو اذا كن نخلو دي زملكوتو كم زبلكو نجر ايكونن نميتي شح سبات طرحيو سلازي كم زغلصكو نسخا لعل 200 جميرو اتاويتاتكا كساب 345 قال خباب اندحرتاتيخا اتي ملؤ زخونه ناي 125 شح فرادراغ يغبرلكا اتاويتاتكا كن لعل 345 نلعل خيدو كساب 650 شح كباب اندحرتاتيخا اتي 25 شح كقدفلكا زتبهاله اندا غودله يخيد لعلي 650 شح اندحر اتيخا كن اتبملؤ لوتري بصحيكا زنبره ناي 125 شح اون فرادراغ زبهالا استي يدمسس مخنياتو نسخا كاب عقمخا نلعلي ياتيخا سلازلخا سلازي نزع عدل زندحر دا بصحينا اندحر هاليو منالبات ناي قرب حف نبل ندحر هالينا كنترول غيرنا كنسرح بزغاطام زي لو باي كم حلالف يدلي نزع عدل زي بصحيكان اي بصحكان افنات كاسكاتاتن اتيخا مسراخايو نسخا نزع عدل زي بصحيكا الله قبلخا ندحر تخوينم ادميخا كاب اسرا كساب 35 كتكون كتكل عليكا انتي مالوتي زي كاب 91 كساب 2006 زتولدكا كتكون عليكا حدا كام 100 شح ندحر تخوينكا خا عدلنيا تخون علخا مالتي سلازي كمي غيرناينا تشيك نغوبرو زبلار استندحر تخوين خا كل غيزه كم زنوري زلنا بزغوني ابسكاتاتن لوغين لنا مساتنا نابزار نري زلنا اونغ فرادراغ زبل بصحيكان اي بصحكان كتفلط ابزي طوق زبل زلو بزغوني نري زلنا ابزي مستوقنايو عدلنيا تنحر تخوينا يا دو اتريكت اربايد فرادراغ فور اونغ 125 شح زبل بي قطليا زخونه ملختي بصكا غطام بغن از خمر اي حزي مصي زلخو زي بصحو سب سلا زخونه عدلنيا يكون كان اي بصحا كان زبلار استخا خمزياخا بقيحت مصكا مالتي سلازي اندحر كمزيا تبصيحتكا
عدلنيا يكون كان كابتوم 100 شح بخمزي أجرنا نحنا بتصحنان أي بتصحنان تشك نجبر يجبعنا كم حبريتا نقول السب أب كم زعد مزلو يبصحوا زبلار استي بزح نجارات سميع له نقول السب يكون بصحوا ني 100 شح تقماتي نايزة هاجر النرويج بصحوا زلو حدا خبعتهم دحتخونكا جراتوليرة عدلنيا سلزخونكا تزي كوين جن بخمزي عينت عجواب جرنا تشك نجبرو نخل دك عبيتي كم توساخي نبتا خاليتي ارستي كسجركم من دحرت خوينه اسكاتو كورت ناي 2026 متيلو بخمزه عينت اجواب غيرنا سريحنا لكالنا مغنياتو مستنايز حالفه عامت الرائينا يلوم كمزي غيروم يسرحل كامو نسخه نزي حجي هيبو مخازلو اسكاتو كورت كندزي برسنتيخا كتقرص يلوم سرحي ملكازلو نسخه زيت سما معلو دحرت خونكا وي دما تابل تريكن عندنا خا برسنت تريكن غيرنا ينا سريحنا الكازبل اندحر دا انفورميشن كمز نوري زلنا اندحرون متيكا نزو نسخه زيت سما معلو اندحر تخونكا مالت نسخه يخا نفسخه تفلطا نز مزلو كا ورحي 1 2026 كساب ورحي 10 2026 كم تنايزي حلفه عامت كندو عطاوي كجبر يخئلن اي كئلن زبل نفسخه بعل خاسله تفلطا اب سيستم اتيخا كمز غيركا اندري زي أنا أيسامة معلونة كندزي كأوتو أيكل نيل كان سخا أبزع سي أو إندرت بالزلا أرستي ندحردات أوينا نافت نحنا كنك يرولو نخ البوطة كمزي جيرو يوسدنا أبز مساعتنا نحنا نايزة عمت زي تثبيتاتنا كندي يمثل مالت كل نجراتك نسخا باين منس كل نجراتك تأتو أبزع عمت زي كندي يخون نيل كان سخا نعبنت كمزو نيرين زلا لعلي شوعات ميتين قالت تأتو ندحرتخونكا أمها تابل تريكن عندنا كا برسنت تريك اندحر غيرهم صريح ملكا نسخه كل جزء تمراتي كخون زلوا انا برسنت تريك زدلي لنا نزا نريا زلنا حق اندحر غيرنا يا اتنحنا ندول زلنا ببرسنت تريك غيرو كندي كمز قرص لعلي 30 حدندي ولا 30 جلن غيرو كمز غيرو كرينا يخل سلازي اتقندي تمراتي نحنا برسنت تريك نغبرو كنكيل علنا كمز نري زلنا اخول زخونه اتاوي لعلي 650 700 تقط ندحتخونكا نسخه ملو زي غودولو اسكات كتكفل كتكيل علكا صباح نغو رست اسكات كيروم رسخه بام كيبلوخا توساخ كفليت كيمصلكا مالوتي مغنياتو توساخ فليت يصلاديو اي صلان دحرت خوينو اسخا بعلامات غبر ندحر هاليخا امخا ريستسكات كتكفل مخانكا اندافلتكا ازناي سكات سلدي تتقوملو ندحر هاليخا اوكي نسخا اندافلتكا ايخا تغبرو زلخا نسخا جن بزي فلات امها سكات سلدي نابخا اندامصكا نزناي سكات سلدي تدليخا تحولو تدليخا غلت غبرو ندحر بزي افلطو ندحر نسخا كمز تغبر ندحر هاليخا جن نزنات كاسكات كورت حفا بيلكا نابنت عطاوي خان دحردا 600 دحر تخوينو انا 650 750 زوتيل كان سخا قرب زياده كتكفل تتصنح نعاخا صبق كينو يسمعني مغنياتو السخا بزي فلات تحت تخفل تصنحمو وي نايسكات سل غيركا ناب كونتا 5 مصكا با لما عنتو با صبق تخفيل كان سخا بزي مدب كتحولو زي حسب كايو كتغوزو زي حسب كاي سلدي تغوزو مالوتي كي تردا كان نسخا نايسكاتاتن سلدي مخانو زنقيخا نسخا فول كنترول ندحر هاليكا صباح نغو كتكفل مخانكا تفلط ندحر هاليكا جن ازي كابسكا توسدو لزلخا سلدي اب حد قوم نجر غزا مخفل دي نزخونه تصقيمكا تكفلو لغل نجر تغبر ندحر هاليكا ازي بعل خاصله تغبر زلخا صقم زلو نجر ايكونن بتوساخ جن نحنا ملو اتاو ندحر هالينا بوحد لعلي 31 32 كساب 34 ميتاويت كنكفل يلابو ويون لعليو مغنياتو كل جزء اسكات زخفلنايو بو غيروم يوسدو مالت ايكونن نسخا ات بملؤ زخفلكايو لعل عقمخا كله زطفاكا كيمسلكا بملؤ افتي ب10 حد قصرخا زتدالو سيستم او يصنحكا منالبات سكاتاتن سلدنا يوسدو ام زبلار استي كلونا يخليو نسخا ات سيستم نعاخا طرح يكونن تسريحو نخلو حزب نباري تقماط نروي تسريحو سلازن نخلاتنا بحد عينت سلازرينا اذا نجرزي جيجا ميسفوشتر كله يبلون افتناتكا ب10 حد قصرخا تسريح زلو سكاتو كورتافت سيستم او يكصنح تسلخا نابز خودو يبلون ولاون زياده كتكفل انت صنحخا كم زنري زلنا اندحر دا تيبومنا زلو نابنت 700 جلن سلتوتو 30 جلن غيرنال كالنا زبلارست اندحر تخوينو مخان السخا از حجز مزلو عمت زياده توتو اندحر دا تفلت كنكا انا لعلي ازوتو يلكا ابزا سي او اندرت بالزلا طويقنا
ንኣብነት 700 ገለን ዝብል ዘሎ ከም ኤግዛምፕል ሂበ ዘለኹ 800 ዝኦቱ ኢልና ንሃቦ ሞ ኢትናትና ስካተኩድ ከዓ ካብ 31 ወይ ካብ 30 ናብ 32 ከም ዝንሪኦ ዘለና ገይሩ ሓፍ የብሎ ንሕና ኻ ቁርብ ዝያዳ ንኸፍል ኣለና ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ከምዚኣ ምስ በልናያ ግን እታ መወዳእታ ንሪኣ ዘለና send ክንብላ ኣለና እቲ ዝሓድሽ ኦፕሊሲንግ መልኢና ዘለና send ክንብላ ክንክእል ኣለና ኣብዛ ናይ መወዳእታ ኣፍታ ናይ መወዳእታ መልሲ ክንድዚ ስካተኩድ ጌርና ሰሪሕናልካ ኣለና ዝብል ኣርእስቲ ከምዝ ገይሩ ሪዘልታት ከሪአና ይኽእል ስለዚ ከቢድ ኣይኮነን እንድሕርዳ ሓደ ብሓደ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ከምዝ ጌርና እንድሕር መልኢናዮ እቲ ዘድልየና ዓይነት ስካተኩድ ሰሪሕና ባዕልና ክንሰደሎ ንኽእል ነዚ ሓደ ብሓደ ከምዝ ጌርኩም ቀይርዎ ዝብል ኣርእስቲ ዝህበኩም ዘለኹ ምናልባት ክብድ ዝበለ ኮይኑ ተሰሚዕኩም ደውሉለይ ኣነ እውን ክሕግዘኩም ይኽእል ከም ዝብለኩም ኩሉ ግዜ ናብ ዘይንፈልጦም ሰባት 11 ቁፅሪ ሂብና ናትና አይደንቲቲ ሂብና ከፊትኩም ይዕርዩልና ኣይንበል ምናልባት ዘይንፈልጦም ሰባት እንድሕር ተኮይና ንሕና ኣብ ገለ ነገራት ከይንኣቱ ስለዚ ጽማቕ ናይዛ ቪዲዮ እዚኣ ክገብረላ እንድሕር ተኮይነ ንስኻ ፍራድራግ እንድሕርዳ በጽሒካ ናይ 125000 ፍራድራግ ትሬክ ክግበረልካ ኣቲኻ ሎጊን ጌርካ ካብዞም ሰባት ሲኣቶም ዕድለኛ ዲኻ ኣይኮንካን ክትሪኦ ክትክእል ኣለካ ዕድሜኻ ካብ 20 ክሳብ 35 ክትከውን ኣለካ እሞ ከዓ ካብዞም 100000 ተባሂሎም ዘለው ዕድለኛ ክትከውን ክትክእል ኣለካ ኣታዊታትካ ካብ 200 ክሳብ 345000 እንድሕር ተኮይኑ ናይ 25000 ወይ ናይ 27000 እስካት ይግደፈልካ እንድሕርዳ ኣታዊታትካ ልዕሊ 345 ኮይኑ ክሳብ 650 ተእቲኻ እቲ ክወሃበካ ዝግብኦ ፍራድራግ እንዳጎደለ ይኸይድ ልዕሊ 650 ገለን ተእቲኻ እቲ ፍራድራግ በጽሒካ ዝነበረ ዕጫ ብምልኡ ካንስል ይኸውን ምክንያቱ ልዕሊ ዓቕምኻ የእቲኻ ስለ ዘለኻ ከም ተወሳኺውን እቲ ሕጂ ሰሪሖም ልካ ዘለው ስካተኩድ ናይ 2026 ክትቅይሮ ምስትደሊ ኣብዚ CON ድረ ዝብል ክነኣቱ ክንክእል ኣለና ታብል ትሬክን እንደገና ፐርሰንት ትሬክ ገይሮም ሰሪሖም ልካ እንድሕር ሃልዮም ተመራጺ ፐርሰንት ትሬክ ዝደሊልካ ረእዮሞ ክንደይ ገይሮም ልካ ከም ዘለው ረእዮ ብክንደይ ሰልዲ ኣታዊ ናይ ዝሓለፈ ዓመት ገይሮም ልካ ከም ዘለውን ክትሪኦ ክትክእል ኣለካ ንሕና ኩሉ ግዜ 2 ወይ 3 ሚእታዊት ዝያዳ ጌርካ ምኽፋል ኣይንፍራሕዮ ጽቡቕ እዩ ወላ ሓንቲ እውን ጸገም የብሉን ምክንያቱ እቲ ንስኻ ዝያዳ ክትከፍሎ ጸናሕካ ኩሉ ግዜ እቲ ንስኻ ዝያዳ ትኸፍሎ ዘለካ ሕጂ ኣፍትናትካ ሲስተም ይጸንሕ ናብ ዝኾደ ነገር የብሉን ምክንያቱ ኣብ ውሕስ እዩ ዘሎ ስለ ዝኸፈልካዮ ብኡ ገይሮም ዝወስድዎ ከይመስለና እዚ ጌጋ ርዲእ ዘለና ሰባት ስለ ዘለና እዛ ቪዲዮ እዚኣ ናብ ብዙሓት ክትበጽሕ ሼር ላይክ ኮመንት ብዓቢኻ ሳብስክራይብ ቴንክ ዩ ማለት ብዙሓት ሰባት ኣለና ሳብስክራይብ ከይገበርና ንርኢ ሰባት ሳብስክራይብ ትብል ዘላ ምጥዋዕ ብጣዕሚ ክንፈርሓ ማዓቲና ማለት እዚ ቪዲዮ ስለ ዘይገድሰና ድዩ ኣይመስለንን ግን ኣይደኖ ብዝኾነ ብዙሓት ሳብስክራይብ ክትገብሩ ተስፋ ገብር ናብ ብዙሓት ክበጽሕ ሼር ላይክ ኮመንት ቴንክ ዩ